شوفي، راح نضرب بالطابله هذه، شوف نضرب جد مواليها، تعرف ما نعرفوا نوصلها كاع. وش بك؟ غير الخير. كيف غير الخير؟ انا بك شحال راهي ساعة مازال ما ناضوش. استغفر الله، ولينا لهاد الحكاية بزاف. كيف بزاف؟ كيف بزاف؟ اللي بك العصر. خليني نهضر، علاش تكوبي لي الهضرة كي نكون نهضر؟ علاه؟ وتهضر غير انت، ما نهضرش؟ يعني نجاوبك، واش راك تقول لي؟ راه العصر، راهم عندهم يومين، يومين وهما راقدين، روحي قلبيهم بالك يكونوا ماتوا. أوه يا محنتي، وين يومين هادو؟ انت تهضر في الخدمة وراك تشوفهم لا يرقدوا يومين 3 ايام. على بالك باللي تلف لي وجاهم وجاهم. واش واحد وجاهم. يرقد يومين على ضربه؟ خليني نهضر، خليني نهضر. على بالك باللي وجاهم تلف لي، وليت ما نعرفهمش، ها يومين. انت تحوس عليهم قبل، انت ملي تنوض تتزكي، هما يهربوا منك، ملي تنوض انت تعيط. كيف يهربوا مني؟ كيف يهربوا مني يا مرة تاعي؟ لا علي بليس، واش راكي ديري؟ وانت تضل تعيط. هضر مع ولادك بالعقل، قصر معاهم، فهمهم، ماشي بالعياط ها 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 تعيط. كيف؟ واش نقول لهم انا؟ كيف الراجل قدو قدك، مانيش عارف انا قد ما يدير عليك. 300 متر راه راقد في الدار. معليش، هضر معاه بالعقل ولا غدوين يروحوا. هيا قول لي نخرجهم برا باش يتسوفجوا. يا ودي يخرج لبرا يضربهم شوية هوا، يضربهم يخرجوا كيما العباد. لا لا، الا الهوا راهم يضربهم الهوا. وراه يضربهم الهوا، واش من كويس. يخرجوا، انت ما تشوفهمش، تكون في الخدمه، يخرجوا شوية ويعاودوا يدخلوا للدار، يفطروا ويسقى، ومن بعد يديروا la sieste، يعاودوا ينوضوا. يسمى سبيطار هذا، راهم في سبيطار يسمى. سبيطار. ها. الا عليك الطفلة هي خدامه. أه وشنو؟ كيفاه طفله خدامه؟ ما على بالي كاع كش تهضر، خليني حبابك. وراه خدامه طفله؟ اي هاي خدامه. وراه خدامه؟ هاي خدامه، تزغرت. اه. العراس. صغرت في العراس. اه. والله خير مليحة. ايوا لا عيب. وراه لايق بك الحال. هاي خدام تجيب خبزتها. يصفر وجهك، هذا واش نقول لك. يسمى دوك عندي اندياني في الدار انا. شوف، انديانيه ولا ماشي انديان، اي تجيب خبزتها، هاي خدامه. اسمعي. وهي تزغرت على العريس وعلى العروسة. ايه تزغرت على العريس، وهي ان شاء الله شكون اللي زغرت عليها؟ معليش، نجيبوا لها اللي زغرتوا عليها. وانت على ما رحتي تزيدي تزغرتي معها انت؟ ثاني عندك كرسي مليح انت ثاني. ما عنديش، ما نعرفش، انا نقعد في داري نخدم شغلي ونربي ولادي. هذه التربية اللي كتربي فيها. ونسمع الزكا ديالك. يبرد وجهك، باش نقول لك يبرد وجهك. اه، صفر وجهي، برد وجهي، حمر وجهي، خضر وجهي، خليني حباب. اسمعي، دوك انت هذه اللي راهي تروح. درت لي الالوان كاع في وجهي، خليني بزاف. خليني نهدر. الله. دوك يسمى هذه روح تزغرت لهم في العراس، يسمع ققنا هما ما عندهم حتى، ما عندهمش الناس اللي زغرت، غير هي اللي بدك زغرت. يا ربي العزيز، خرجت à la mode دوكا، ولاو يجيبوا لي زغرت لهم معايا ويزغرتوا يزغرتوا.